السلام عليكم شباب، تحياتنا لكم. اربع قطع كلها ابو تشقه، طيور ما شاء الله، يعني عبالك جالسات مو عبالك صيد جديد. الطيور ثلاث مخاليف وتك حايل بيهن. طبعا شوية اليوم انا ما محظوظ، يعني هذا فتح فتحه مو طبيعية رقم واحد، وجا ابو البيع خربه، ورقم اربعة هم نفس الحالة، هم فتحته تخبل وهم ابو البيع خربه. هسه يعني ما راح اقص التصوير حتى تشوفوهن. okay، هذا مخلف، شوفوه هذا مخلف كلش حلو، هذا هم مخلف هذا، بس هذا شوية الريش مالته وسخ، حتى من فتح قليل مو هواية، هذا بس خشن حلو. هذا الحايل، هذا حايل طير كبير، الله اعلم سنتين ثلاثة بعد ما نعرف. هذا رقم ثلاثة، okay. وهذا رقم اربعة، هذا هم مخلف، هذا هم مخلف، هم ابو الشقة. تحياتنا.